السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. سورة الشعراء آية number 69. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. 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 قال هل يسمعونكم إذ تدعون. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. إذ تدعون. إذ تدعون. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. إذ تدعون. إذ تدعون. أو ينفعونكم أو يضرون. أو ينفعونكم أو يضرون. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون. أنتم وآباؤكم الأقدمون. أنتم وآباؤكم الأقدمون. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين. الذي خلقني فهو يهدين. والذي هو يطعمني ويسقين. والذي
وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين خطيئتي يوم الدين خطيئتي يوم الدين خطيئتي टी फिर से पढ़े والذي والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين